حيث تمكنت مفرزة للجيش الشعبي الوطني ببرج باجي مختار من إلقاء القبض على 3 إرهابيين. ويتعلق الأمر بكل من المسمى لام عبد القادر المكنى أبو أحمد، حاء صالح شريف المدعو عوينة، وحاء صالح علي المكنى عويلي. كما جاء في العناوين، سقط صباح اليوم على الساعة 5 جسر الشفة الذي يقطع طريق وادي العلايق وموزايا بولاية البليدة بسبب تساقط كميات كبيرة من الأمطار وارتفاع منسوب المياه، ما أدى إلى فيضان الوادي. هذا وكشف مدير الأشغال العمومية والنقل للبليدة أن مصالحه تنتظر انخفاض منسوب المياه من أجل البدء في أشغال الترميم. وقد تم تحويل حركة المرور بين الطريق الاجتنابي للحطاطبة والطريق السيار شرق غرب. مفدنا إلى عين المكان نذير موساوي بعث هذا الصباح بالمراسلة التالية. ننقل لكم وعلى المباشر الصور الأولى لانهيار جسر هنا ببلدية ود العلايق. إذن هذا الجسر الذي يربط مدينة ود العلايق بمدينة موزايا، وهو في الطريق رقم 4 بولاية البليدة. لكن بلال، فقط المعلومات التي بحوزتنا الآن الحمد لله أنه انهيار هذا الجسر لم يسجل أي خسائر بشرية ولا مادية، ولكن التفاصيل أوفى حول ربما الأسباب الرئيسية لانهيار هذا الجسر. تحضر معي الأنسة كويسي، رئيسة مصلحة رئيسة مصلحة استغلال وصيانة المنشآت الفنية القاعدية بولاية البليدة، لتحدثنا أكثر حول الأسباب أو السبب الرئيسي لانهيار هذا الجسر. سيدتي مرحبا بك. ربما ضعينا في صورة ما هذه الحادثة، ربما هل تساقط كميات معتبرة من الأمطار سبب في انهيار هذا الجسر؟ نعم، شكرا. السلام عليكم. دونك كما قلت نتايا، الموقع هذا موقع اتحاد الجسر يقع على الطريق الوطني رقم 4 الرابط بين واد العلايق وموزايا. الجسر هذا موجود في بلدية موزايا ماشي واد العلايق. هذا الجسر انجز في عهد الاستعمار. دونك سي ان انسيان اوفراج. سبب وقوع الجسر هي هنا الجسر ما وقعش باكمله كما راكم تشوفوا. هي يو ليفوندرمون دو دو ترافي، طاحوا 2 ترافي سويت لافويمون اللي صرا تحت ركيزة الجسر. حنايا عندنا هنايا بسبب علو نسبة المياه تسمى حفر تحت الأمطار، يعني هنا يعني نعم. هذا واد شفا كي طلعت مياه الامطار. من المصور اخذ بعض الصور لارتفاع منسوب مياه الامطار في هذا الواد. نعم كملي. قلت لك سويت كي طلع منسوب المياه تاع الامطار صراو ديزافويمون على لو بيو. هذا لو بيو اللي راهو بليتو لابيل اللي راهي طاحت اليوم في بارتي دو لونسيان اوفراج، باسكو هذا لوفراج الى سوبي 2 انترفونسيون. يعني عنده هذا المنشأ الفني رياليزا ديبي دي زاني 60 في وقت الاستعمار. هكذاك رياليزا في الديبي دي زاني 60 réalisé في début des années 60. قلت لكم بعد on a fait une intervention في les années 90 وين nous avons refait هذه لا بارتي. هذه راهي جديده، وهذيك لا بارتي اللي من هيه درنا لها دي بروتيكسيون اون غابيون باش بروتيجينا هاد لي زابوي. مي سويت علو منسوب المياه حفر تحت ركيزه الجسر مما ادى الى سقوطه. يعني سيدتي، يعني احنا نفهم انه اكثر من 60 سنه لم يتم ربما تهيئه هذا الجسر. لا يا اخي، قلت لك nous avons fait 2 interventions. Nous avons intervenu في les années 90 في التسعينيات. قمنا بعملية تقوية وين اون غوفي 2 ترافي، عاودنا 2 ترافي. وكي صارت لا كري في 2007 زدنا قوينا لي ترافي اللي من جهه اللي من هيه. وشنو اليوم كي جا راكم تشوفوا باللي سقوط الامطار يعني بكميات مهمه، على بها صار لافويمون تحت لابوي اللي سبب انهيار الجسر. نفهموا من كلامك سيدتي انه المكان يعني الانهيار يعني صار في الوسط، يعني في وسط الجسر. نطلب فقط من المصور ان ياخذ ربما صوره للحادثه. تفضلي مدام معايا.
نعم اذا صارت او نيفو دو لي ماجور دو الواد، يتسمى في وسط الواد سوا يعني وين مكان كاين عبور الواد يعني. يعطيك الصحه مكان عبور الواد وين حفر تحت لابوي وطيحوا. يعني كاجراء يعني استباقي الان انتم يعني pour le moment on peut pas intervenir. pour le moment واش درنا؟ اغلقنا الطريق. nous avons fait une déviation باش الناس كي يجوزوا بعدهم على الخطر، ومن بعد ذيك غير يهبط منسوب المياه. nous allons intervenir pour essayer de réparer l'ouvrage. ما هي ربما الخطه المقبله واش حديروا يعني؟ احنا بور لو مومون قلت لك اون فا رياليزي اون ديفياسيون بروفيزوار تما في الواد باش الناس تعود تجوز، بصح لازم يهبط منسوب المياه. دوكا بور لو مومون يعني هذا واد يعني الماء يعني ينقص كي ينقص شويه منسوب المياه اون فا رياليزي اون ديفياسيون تما غير جوست مع لوفراج باش الناس تقدر امبرانتي سا تاكس. On va on va procéder à la après expertise bien sûr. On va faire une expertise. On dira qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. La solution adoptée نديروها.